ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل مع بعض سمبوسه. انا حطيت بصل على النار، هعصج لحمه الاول، وهنعمل جبنه كيري بالهوت دوج، وهنعمل جبنه براميلي عادي اللي هي الحادقه مع الفلفل حراق بقى، فلفل بارد براحتكم. انا حطيت البصل لحد بس ما اصفر معايا كده، وبعد كده نزلت عليه باللحمه المفرومه على حسب الكميه اللي انت هتعمليها. يعني انا جبت كيس سمبوسه من بره، انا هعمل على قد اللحمه ما تخلص، وبعد كده هعمل جبنه واشوف هتعمل معانا كام واحده. تمام كده. بجد سهله جدا وبسيطه، اي عروسه جديده بتبتدي حياتها ما بتعرفش تعمل السمبوسه، هنعملها مع بعض خطوه خطوه. تمام كده. على فكره مش انا ما طلعتش شيف، انا كنت بتعلم برضو، اتعلمت من اختي قبل ما اتجوز وزهقتها في عيشتها من كتر ما انا بسألها على الحاجات. معلش، حطيت التوابل بتاعتها كانت عبارة عن هنبتدي كلامنا تاني. كانت عبارة عن بابريكا وماجي وفلفل اسود وملح. حطيت شوية بعد ما خلصت، يعني الحاجات دقتها فلقيتها محتاجة شوية ملح، حطيتهم. ممكن تحطي بقى معاها بصل باودر، توم باودر، ممكن تحطي معاها بقدونس، ممكن تحطي معاها فلفل الوان، على حسب ما انت بتحبي ايه حطي. تمام كده. اي بصوا، اللحمه بتاعتي اتعصجت ومعايا هي الجبنتين اللي انا قلت لكم عليها. هبتدي ان انا اخد واحده اعملها زي المثلث كده. تمام كده، دي للبدايه خالص، يعني اللي ما بتعرفش تعمل سمبوسه خالص هتعملها كده، هتعملها زي مثلث كده، وهتبتدي تقفلها واحده واحده. انا مش بلزقها بميه بنشا او ميه بدقيق او الكلام دوت، لا، انا بدخلها جواها وما بتفكش معايا خالص. مفيش غير واحده بس اللي هتفك معايا على النار عشان هي تخينه. تمام. او بعملها زي الظرف كده. تمام، مثلث بتحطي فيه الحشوه بتاعتك، مش بتمليها قوي. تمام، اسرع حاجه واسهل حاجه وما بتاخدش وقت كمان في السوا. تمام. اهي بحشيها جواها وبقفلها، صدقيني مش هتفك معاكي خالص. تمام. السمبوسه اللي انا جبتها ديت هعمل معاكم شويه لحمه وشويه جبن بس، وانا هكمل الباقي مع نفسي، وهنحمر شويه مع بعض، وهنشوف مع بعض برضو ان هي ما فكتش في الزيت. بس في واحده زي ما قلت لكم هتفك مني في الزيت، هي ديت بس كانت تخينه اهو. بصوا انا عماله اطلع فيها، مش عايزه تطلع خالص، وهتشوفها ان هي تخينه. تمام. نرجع بقى لمرجوعنا تاني. انا ما كنتش شيف كده اول ما طلعت، او ما كنتش بعرف اطبخ. وبعد كده بعد ما اتجوزت بدأت اسأل حماتي. كانت طبعا امي زي كل امهات مصر ما بترضاش تدخلنا معاها المطبخ، وتقول لنا بس في حاجات هتقع عليكم، بس مش عارفه ايه الكلام دوت، فما كناش بندخل المطبخ مع امنا. واتعلمت من حماتي حاجات، واتعلمت من اليوتيوب حاجات، والحمد لله بقيت بعرف اعمل معظم الاكل، مش كل الاكل طبعا، بقيت بعرف اعمل شويه. دلوقتي هو انا خلصت معايا الكميه كلها، وطبعا ما خلصتش الجبنه كلها. وادي اللحمه معانا. يعني مفيش اسهل من كده. حطيت شويه زيت على النار عشان نحمر مع بعض شويه، اوريكم ان هي مش بتفك في الزيت. لازم الزيت يبقى سخن جدا وتنزلي عليه بالسمبوسه بتاعتك. بصي ما بتاخدش وقت خالص وتحمر. تمام كده. هبتدي بقى ان انا اطلعها حقيقي، يعني ما بتاخدش نص دقيقه على النار. تمام كده. هبتدي بقى ان انا اطلع واحمر معاكم تاني. بصوا ديت اهي جت تفتح معايا، رحت انا عاملاها بالشوكة عشان ما تفتحش. تمام. هي ديت بس اللي فتحت معايا، مفيش حاجة تاني فتحت. انا هحمر شوية، مش هحمر كله، وهشيل الباقي في الفريزر في اكياس كده على قد الاكلة بتاعتي، جبنة ولحمة مع بعض عادي، وتطلعيهم تحمري في اي وقت انت حباه. ولما تطلعيها ما تخليهاش تفك، حمري على طول. التلج بيفك وهي بتستوي، يعني ما بتتحمرش كده على طول زي ما انتوا شايفين. لو انتي خايفة ان هي تبقى فيها تلج وهتعمليها في عزومة ولا حاجة، يا ستي سيبيها دقيقة بالظبط تفك، وبعد كده حمري. تمام. بصوا اهي الشوية اللي انا حمرتهم معاكم، ادي اللحمة كانت خطيرة ومقرمشة طبعا من بره، حلوة قوي. هوريكم الجبنة.
وادي الشوايه التانيين هعشرهم في اكياس واحطهم في الفريزر. بجد كانت حلوه قوي، يا رب تعجبكم. كان معاكم في اخر الفيديو زينب من قناه احلام بسيطه، والى اللقاء في فيديو جديد.